السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي. فيديو جديد النهارده. زي ما احنا شايفين المفرش هايل جدا وبسيط، والتشبيك بتاعه جميل جدا ورقيق وباين خطواته زي ما احنا شايفين بدقته ورقيق جدا وشكل جديد. حابه تعمليه مستطيل بتزوديه بالطول، حابه تعمليه مربع بتزوديه بالعرض. زي ما انت عايزه. ممكن مفرش سرير هيبقى جميل جدا، ممكن كمان سفرة هيبقى رائع. زي ما انت حابه تستخدميه هتستخدميه بكل بساطه وسهوله. ممكن كمان عباره عن قطعتين بس او وحدتين برضو هتقدري تستعمليه. النهارده هنتعلم مع بعض بالخطوات مفرش النهارده. كمان التشبيك لو حد حابب التشبيك هنزله له ان شاء الله. بصوا جمال المفرش عامل ازاي. انا استخدمت خيط اليزا، وخيوط اليزا بتبقى ناعمه وطريه زي ما احنا شايفين كده، بتبقى سهله في الشغل وما بتاخدش وقت كبير. كمان الخيط تخين شويه، يعني متوسط السمك مش رفيع، فكان سهل جدا ان انا اعمل بيه المفرش او الوحده بتاعتنا النهارده. كمان التشبيك جدا هيبقى سهل. يلا بينا مع بعض نتابع فيديو النهارده. هنبدا مع بعض خطوات العمل باول غرزه، وهي غرزه البدايه، وبعدين بنطلع مع بعض 56 غرزه. هنعمل 6 وهنكمل 50 وهرجع لكم تاني. بعدين عملنا 56 وجينا خدنا الخيط ودخلنا بعد 7 غرز سلاسل. في الغرزة السابعة عملنا عمود بلفة وقفلناه، وبعدين عملنا 2 سلسلة وخدنا الخيط وعدينا 1 2 3 ودخلنا في التالتة عملنا عمود بلفة. 2 سلسلة 1 2 3 عمود بلفة، 2 سلسلة. عدينا الأول 1 2 3، فاضل واحدة هنعملها عشان يبقى 4. 1 2 3 وعملنا كده 4 مربعات، كل مربع عمود بلفة، سلسلتين عمود بلفة. تمام. شفنا عدد المربعات و4 تأكدنا منهم، وبعدين خدنا الخيط ودخلنا في الغرزة اللي وراها وعملنا عمود. كمان الغرزة اللي وراها عملنا عمود، كده 3. كمان الغرزة اللي وراها عملنا عمود، بقوا 4 عمود. 2 سلسلة وخدنا الخيط عدينا 1 2 وفي التالتة عملنا عمود. 2 سلسلة و1 2 في التالتة، هنا الغرزة التالتة عملنا عمود. عملنا عدد مربعات 1 2 3 4 5 6 7، 7 مربعات بنفس الشكل ونفس الطريقة. وبعدين جينا ورا العمود الاخراني عملنا عمود، الغرزة اللي ورا عمود تاني بقوا 3. كمان غرزة عمود في الغرزة اللي وراه بقوا 4. كده عملنا 4 مربعات، 4 عواميد، و7 مربعات 4 عواميد. 2 سلسلة وفي الغرزة التالتة بندخل نعمل عمود. 2 سلسلة في الغرزة التالتة بنعمل عمود. 2 سلسلة في الغرزة التالتة بنعمل عمود. و2 سلسلة وفي اخر غرزة هنا تالتة هنا بنعمل عمود. تمام. ادي شكل الغرزة بتاعتنا. طبعا اللي بيعوز يكبر الغرز بتاعته زي ما هو عايز يكبر لنهائي للدور. بنبدأ مع بعض الدور التاني وبنطلع 1 2 3 4 5 6 5. وبعدين نبدأ في السطر الجديد نعمل اول عمود بنشتغله 2 سلسلة ونشتغل على تاني عمود بالشكل ده. 2 سلسلة اشتغل تالت عمود اللي هو قبل 4، وقبل 4 بنشتغل زي ما احنا شايفين كده، ندخل في الفراغ ونعمل عمود 2 عمود، والعمود الاولاني في 4 بنشتغله يبقوا كده 4 عواميد قبل 4 بتوعنا الموجودين. عملنا 4. بعدين بنطلع مع بعض 9 سلاسل وبنيجي
ناخد الخيط وبنيجي اخر عمود في الاربعة بنشتغل عمود بلفة، وبعدين بنشتغل الفراغ اللي جنبه 2 عمود، وفي العمود اللي عليه الدور بنيجي نشتغل ويبقى عمود كده 4، 2 سلاسل ونشتغل العمود، 2 سلسلة، العمود اللي وراه في كل عمود عمود، 2 سلسلة بالشكل ده، و2 سلسلة، نشتغل العمود، 2 سلسلة، نشتغل العمود اللي وراه، والعمود دوت اللي هو قبل الأربعة بتوعنا، فبنشتغل في الفراغ اللي جنبه يمين 4 وشمال 4، 1 2، وأول عمود 3 وآخر عمود هنا بقوا 4، نطلع 9 سلاسل زي الشغل الأولاني، 9 سلاسل، وبنيجي ناخد الخيط وعلى آخر عمود بنشتغل عمود، وفي الفراغ بنشتغل 2 عمود، والعمود اللي عليه الدور بنشتغله في كعمود، 2 سلسلة، عمود، و2 سلسلة، ونشتغل العمود الأخراني، نشتغله ب2 سلسلة، ونبدأ في نعد سلسلة 2، وفي التالتة بندخل نعمل العمود الأخراني. تمام. وبعدين نطلع 1 2 3 4 5، نلف الشغل وبنيجي على العمود بنعمل عمود و2 سلسلة، وفوق العمود بنشتغل عمود، وقبل في الفراغ اللي قبل الأربعة بنشتغل 2 عمود، والعمود الأولاني بنشتغله برضو يبقى كده 4، وبعدين 2 سلسلة 3 4 5، بنيجي في ال9 سلاسل دول بنعمل في النص غرزة حشو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنيجي في آخر عمود من الأربعة، وزي ما عملنا يمين نعمل شمال، نعمل أول عمود الفراغ اللي جنبه نعمل عمود، العمود التاني في الفراغ، وفي الآخر هنا بنعمل العمود الأولاني من العواميد، بقوا 4 بالشكل ده. ده الشكل يمين وشمال اهي معانا. نكمل بعد كده ونعمل 2 سلسلة ونشتغل العمود اللي عليه الدور، 2 سلسلة، الفراغ اللي قبل الفراغ نعمل 2 عمود سوري، وبعدين العمود ده نشتغله، وبعدين 2 سلسلة نشتغل العمود اللي وراه، وبعدين قبل ال4 عواميد نشتغل 4، 2 في النص والعمود الأولاني والعمود الأخراني بالشكل ده، 1 2 3 4 5، وفي ال9 سلاسل اللي احنا عملناهم بنعمل غرزة حشو، وبعدين نعمل 5 تاني، ونيجي في آخر عمود بنشتغله، وفي الفراغ بنعمل 2 عمود، واخر عمود في اللي عليه الدور بنشتغله كده يبقى 4، وبعدين 2 سلسلة ونشتغل العمود اللي عليه الدور، وبعدين 2 سلسلة، وبنعد السلاسل في السلسلة الثالثة بندخل نعمل عمود بلفة في السلسلة الثالثة. خلصنا الدور بالشكل ده. نيجي هنا على اللي قبل الفراغ ونشتغل 2،
الفراغ اللي قدامنا والعمود الاولاني اللي بنشتغله، وبعدين بنطلع 5 سلاسل، ونيجي قبل غرزة الحشو بنعمل غرزة حشو تاني بالشكل ده، وبعدين بنشتغل غرزة الحشو، وبعديها برضو بنشتغل في الفراغ ل5 سلاسل بنعمل غرزة حشو، وبعدين 5 سلاسل، وبنعمل ال4 عواميد. في اخر عمود نعمل عمود، وفي الفراغ اللي وراه بنعمل عمود، 2 عمود، والعمود التالت بنشتغله بالشكل ده، 1 2 سلسلة، وندخل في العمود ده الاخراني نعمل عمود، في الفراغ اللي في النص 2 سلاسل بنعمل 2 عمود، وفي العمود الاولاني ده بنعمل عمود، بقى 4 بالشكل ده اهي. ده الشكل بتاعي 3. بنعمل سلسلة 4 5، وبنيجي في غرزة الحشو قبليها بنعمل غرزة وبنشتغلها تاني هي، وبنعمل بعديها غرزة، بنعمل 5 سلاسل، وبنيجي في اخر عمود في ال4 اللي قصادنا بنعمل عمود، وفي الفراغ بنعمل عمود تاني، عمود تالت، والعمود الرابع في اول العمود 2 سلسلة، ونعد 1 2، وفي السلسلة التالتة بنعمل عمود. ده الشكل النهائي، وبدأنا الصف التاني ب3 سلاسل، وبنلف الخيط وبنعمل في الفراغ الاولاني عمود، 2 عمود، واول 4 بنعمل فيهم عمود بالشكل ده، بقى 4 عواميد في الاول، 1 2 3 4 5، وبنيجي في السلاسل غرز الحشو ال3 بنعمل قبليهم هنا غرزة حشو، وبنشتغل في ال3 بنشتغلهم 1 2 3، وبعدين بنيجي في الفراغ جنبيهم نعمل غرزة حشو يبقوا 5، ونطلع 5 سلاسل، وبنيجي نعمل في اول غرزة اخر غرزة عمود عمود، وفي الفراغ سلسلتين بنعمل 2 عمود بلفة، 1 2، وفي العمود الاولاني بنعمل التالت، بعدين بنعمل 5 سلاسل، وندخل نعمل غرزة حشو قبل ال3، ونشتغل ال3 3 غرزة حشو، وفي الاخر بنعمل الغرزة ال5 على الناحية التانية، نطلع 5 سلاسل، وبنبدأ نشتغل ال4 عواميد بقى، او اخر عمود بنشتغله بنعمل 2 عمود في النص في الفراغ بالشكل ده الاخراني، فبيعمل 2 عمود، وفي السلسلة التالتة من العمود اللي اخر عمود بنعمل نعد 1 و2 في السلسلة التالتة بندخل نعمل العمود الاخراني عشان يدينا استقامة مظبوطة. كده انا عملت الدور وطلعت 5 سلاسل، ولفيت الشغل، وهبدأ اعمل السطر الجديد معي. تمام، اهي الدور بتاعي، وهبدأ الدور الجديد اعمل فوق ال4 في الاخر خالص هنا اعمل عمود بلفة، وابدأ اعمل في ال5 سلاسل دول، ادخل اعمل في الاول هنا 2 عمود، 3 عمود بلفة، والعمود الاولاني يبقى 4، وبطلع اعمل 5 سلاسل، واجي هنا في غرزة الحشو الاولانية اسيبها وادخل في التانية واشتغل غرزة حشو، 2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو، وبس كده، وبسيب الاخرانية، بطلع 5 سلاسل، وباجي في الفراغ قبل ما ابدأ الغرزة بتاعتي في ال5 سلاسل اللي تحت اعمل 3 عمود بلفة، واول عمود يقابلني بشتغله يبقوا 4 عمود بلفة، واهو ده الشكل. وبعدين نبدأ السطر الجديد 1 2 3 4 5،
بنلف الشغل وبنيجي في اخر عمود من الاربعة نبدأ نطلع فيه نعمل عمود بلفة، وبعدين في الخمس سلاسل دول بنعمل 3 عمود بلفة، 1 2 3، وبعدين 5 سلاسل، 3 4 5، وبنيجي في الخمس غرز حشو دول بنسيب الغرزة الأولانية ندخل في الغرزة التانية ونعمل 3 غرز حشو دي التانية والتالتة كمان، ونسيب ال5 زي ما سيبنا الأولانية، نطلع 5 سلاسل ونيجي نشتغل في الفراغ دوت اللي هما ال5 سلاسل، نشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، واول عمود يقابلنا بنشتغل عليه عمود بلفة عشان يبقوا 4. بعد كده نيجي نعمل 2 سلاسل ونيجي نعمل في العمود الاخراني عمود، وفي الفراغ نعمل 3 عمود بلفة، 2 3، 1 2 3 4 5. نيجي هنا في ال5 غرز حشو نسيب واحدة ونعمل في التانية ونشتغل اللي جنبيها كمان، نشتغل واحدة تانية يبقوا 3 غرز حشو، وسيبنا واحدة قدام واحدة ورا ونشتغل 5 سلاسل، وبنيجي في الفراغ اللي احنا متعودين عليه طول السطر نعمل 3 عمود بلفة، 2 3، واول عمود يقابلنا نشتغلوا عمود بلفة، 2 سلسلة، واخر 3 سلاسل السلسلة الثالثة بنعمل فيها عمود بلفة. ده الشكل النهائي للدور. شايفين الغرزة بانت معايا وبدأت توضح شكلها وجمالها. هنكمل ان شاء الله في الجزء الثاني عشان ما اطولش عليكم. تابعوا معايا الجزء الثاني.